النجمين الصبوحة وسمير صبري، عرفنا انه في صداقة فنية وصداقة خاصة، مثلتوا سوا، عملتوا مهرجانات سوا وحفلات وغنيتوا سوا. شو رأيكم هلأ نفتتح المرحلة الثانية من البرنامج بغنية ديو؟ بس هالمرة بدك تغني سمير، اوكي؟ شو صبوحة؟ شو حافظ الغنية؟ من أغاني الصبوحة الحلوة اللي تقلان قوي؟ تعرف منها شوية؟ اوكي الحلوة اللي تقلان، يلا الحلوة اللي تقلان تدي انت. ننزل ولا ايه؟ لا هي كده هنا كده؟ اه حاضر. أنا اللي تقلان بقى. يلا. الحلو اللي تقلان قوي تقلان قوي، باين عليه زعلان قوي زعلان قوي. الحلو اللي تقلان قوي تقلان قوي، باين عليه زعلان قوي زعلان قوي. تتقل قوي تزعل قوي، أنا قلبي بيحبك قوي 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 قوي. كمان مرة يا سيدي رق يا روحي مين يا حبيبي، ما يصحش كده، ما خلاص عرفنا انك جميل. والحد انت التقل ده، مش بس انت اللي جميل، ما احنا كمان حلوين قوي حلوين قوي. تتقل قوي تزعل قوي، انا قلبي بيحبك قوي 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 قوي. يسلم هالتم، يعني الحقيقة رجعتونا للقرون، للعصور الذهبية، للأوقات الذهبية بهالغنية الحلوة. هلأ سمير أكيد مثل ما ملاحظين أنه لعبتنا صرنا بالمرحلة